السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير. وهذه أمطار خفيفة على بلدة النصبة. وما شوف كل خير. جزاه كل خير على النصبة ما شاء الله تبارك الله. النزول الآن على مدينة المندب. ما شاء الله أمطار الخير والبركة ما شاء الله تبارك الله.
الله تبارك الله، في غزارة جهة مسير، ما شاء الله تبارك الله، خير وبركة. الله تبارك الله يا مسير. في طرف الآن على مسير.
قرية عويرة. ما شاء الله سال وادي عياس، ما شاء الله تبارك الله. قرية بحرة، محافظة المندق. عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذه سيول وادي عياس، مركز الشعراء بمحافظة كيلوة، منطقة الباحة. وهذا تصويري من قرية بحرة بمحافظة المندق. ما شاء الله تبارك الله. عويرة، محافظة المندق.
شاء الله تبارك الله. وهذه نهاية تغطيتي لأمطار هذا اليوم. محافظة المندق 6/11/1444.